السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين احلى متتبعين؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيان؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وصحة جيدة يا رب العالمين. فيديو جديد في القناة تحت الطلب ديالكم. البنات اللي كيسولوا على البلاكات ديال الشعر، حاليا راهما دخلوا ديال انجو. اللي بغات شي حاجة السلعة راها داخله قليله، وغادي نشارك معكم كاع الاشكال اللي دخلوا. البنات جداد والولاد جداد اللي في القناة، اللي كيسولوا على عنوان ديال المحل، راه ديما تنخلي لكم عنوان ديال المحل ورقم ديال الهاتف في الفيديو وفي صندوق الوصف. بالنسبة للمحل، المحل كيتواجد في مدينة سلا، القرية حي البركة، secteur 4، زنقه سيدي عبد الله بن حسين، رقم المحل 10، محل عطور ريم. اللي بغات localisation او اللي بغى localisation تواصل معايا في الواتساب ونصيفط ليه localisation. والناس ديال القرية اللي كيسولوا على المحل فين بالضبط، المحل غير غتوصلوا لمعمل الخمار، غتزيدوا شي شوية الفوق غتلقاو pharmacien امنية، غتزيدي اختي شي شوية غادي تلقاي مول 5 دراهم، محل ديال البركة. حنا في زنقه en face مع مول 5 دراهم. راه اللي قلتي لي محل ديال الضخامات راه غادي يوريك المحل، محل مكتوبة فيه عطور ريم، ولكن راه معروف بمحل ديال الضخامات. ما كنتش انا كيكون الزوج ديالي في المحل. وبالنسبة للسلعة ديال اليوم بعدا، بالنسبة للتوصيل، الناس جداد التوصيل اللي كيسولوا ملكه واش كديري التوصيل، حنا كنصيفطوا لجميع المدن المغربية. خارج المغرب حاليا ما كاينش التوصيل، كاين توصيل داخل المغرب من طنجه حتى للقويره كتوصلك السلعة ديالتك. كنتي داخل المدينة راه كتوصلك حتى للدار، كنتي خارج المدينة كتاخديها من l'agence. وبالنسبة للتوصيل راه حنا كنصيفطوا لجميع المدن المغربية. نبداو على بركة الله باول شكل اللي كلشي كان كيسول عليه، هو هذا. السلعة راه داخله قليله باش تكونوا عارفين، كاين في اللون الاحمر وفي اللون البنفسجي. déjà خدمتهم معكم، déjà وريتهم لكم هكايا عن قرب. دابا راه مشى الحال تقريبا، دابا راه 7 ديال العشية. يلاه مونطي لكم الفيديو نقول لكم اليوم، حيت هاد السلعة دخلت هو البارح، كنت غنحط لكم فيديو البارح ولكن ما ساليتش، وقلت دابا حاليا السويعه عندي خاوية وقلت غادي نصور لكم فيديو. بالنسبة لل plaque ديال انزو، حاجة مزيانه كيف ما كتشوفوا، كاين في البنفسجي وكاين في اللون الاحمر، والثمن ديالو البنات 280 درهم. اي ما كايناش 300 درهم، كاينه 280 درهم. كيف ما موعداكم ديما غنبقى نجيب لكم اثمنه اللي هي غزاله بزاف. كيف ما كتشوفوا ها نتوما كيجي في اللون الاحمر. بالنسبة لدرجة الحرارة ديالته كتنتهي في 950، كيوصل في 950. راكم عارفين درجه الحرارة ملي كتوصل 950 يعني راه شي حاجة اللي هي فوق الخيال، راه هبطه وحده ما تعاوديش تهبطي الثانية. لا باغيين شي حاجة مزيانه، البنات كانوا كيسولوا على شي حاجة مزيانه، ها هما راهم دخلوا. غنفتحوا معكم من الداخل تشوفوه عن قرب كي داير. كيجي معاه الدفتر ديالو هنايا لداخل، ال plaque كيجي على هذا الشكل هذا ديال انزو. ها نتوما كيف ما كتشوفوا كيجي رقيق، غتخدمي به الشعر lisse وغتخدمي به الشعر bouclé. ال câble كيجي طويل كيف ما كتشوفوا انزو، والثمن ديالو البنات 280 درهم. كاين في اللون الاحمر وكاين في اللون البنفسجي. انا غادي نفتحو معكم حتى هو باش تشوفوه، وفي نفس الوقت هذا الفيديو هذا يجي خفيف ظريف ما يجيش طويل بزاف. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على العطور، اميره العرب حاليا راه باقي ما دخلش، ان شاء الله غير غادي تدخل كيف ما قايله لكم في الخاص، غير غادي تدخل راه غادي نشارك معكم الفيديو. ها نتوما البنات اللون البنفسجي كتجي معاه البطاقة كيف ما وريتكمش البطاقة. ها نتوما البنات احذروا التقليد، كيجي معاه حتى هو الدفتر ديالو في جميع المعلومات على ال plaque. اللون البنفسجي كيجي على هذا الشكل هذا. بالنسبة لمني كتشعلوا، ها نتوما ها مني كتشعلوا فيه زائد وفيه ناقص، نتوما كتحكموا في درجه الحرارة اللي بغيتو. كتفتحوه من هنايا، ها نتوما كتهبطوا هادي، ها هو راه تحل، كتعاودوا تطلعوها راه تسدوا. الكابل ديالو راه طويل وراه كيدور، والثمن ديالو 280 درهم. ندوزو لحاجة واحدة اخرى باش ما يجيش الفيديو هكايا طويل. كاين هذا الشكل هذا ديال الليزر، كاين في اللون الابيض وفي اللون الاحمر، والثمن ديالو 350 درهم، حتى هو من شركة ديال انزو. وهذا كيليق للشعر lisse، الشعر bouclé لا. وبالنسبة تقدري تخدمي به حتى الكيراتين والبروتين. ملي كتحلوه كيجي على هذا الشكل هذا من الداخل. هذا الا كنتي كتخدمي في الدار هذا يليق لك الخدمة ديال الدار مخير. l'emballage ديالو كيجي على هذا الشكل هذا. ها نتوما البنات ها ال design ديالو، ها l'emballage ديالو، ها من كتشعليه زائد ناقص، انت كتحكمي بدرجة الحرارة. في هاد المشيطات هادو في الجناب. كتجي بريسه شوية غليظه. هذا الشعر lisse فقط، ما تخدميش به الشعر bouclé، والثمن ديالو 350 درهم وتخدمي به الكيراتين والبروتين. ندوزو لحاجة واحدة اخرى، الثمن ديالو 350 درهم. ندوزو لحاجة واحدة اخرى. الناس اللي كيسولوا على الشعر bouclé بابيليس، الشعر ال bouclé كاين هذا الشكل هذا اللي كيوصل 980 في درجه ديال الحرارة، كيجي على هذا الشكل هذا، حتى هو ديال انزو كيف ما كتشوفوا. ها انتم اللي باغية غير شعر bouclé فقط، هذا راه الشعر bouclé والثمن ديالو 280 درهم حتى هو. كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي غزال البنات، شوفوا كي داير. ها انتم كيجي على هذا الشكل، والكابل ديالو تبارك الله كيجي طويل، كيجي على هذا الشكل، وحتى هو داخله فيه كمية قليله، حتى هو ها ملي كتشعليه ها الزائد وها الناقص، وكيجيو فيه هاد التقيبات هادو هنايا باش ملي كتشدي في يدك ما كي يعني باش كيبقى ثابت لك في يديك. والثمن ديالو 280 درهم البنات، كيوصل في درجه الحرارة 980، وانتي كتحكمي في درجه الحرارة. هادو اللي وريتك دابا كلهم انتي كتحكمي في درجه الحرارة، كيبداو تقريبا من 450 وانتي طالعه، انتي كديري الدرجة اللي بغيتي د الحرارة. ندوزو لحاجة واحدة اخرى، كاين هاد ال gris هذا داخل حتى هو كمية قليله، حتى هو ديال انزو، تخدمي به الكيراتين والبروتين، والثمن ديالو البنات 400 درهم، هذا 400 درهم. وغادي نفتحو معكم حتى هو، بلاتي نجيب باش نفتحو. ها نتوما البنات جوج في واحد، تخدمي بكيراتين بروتين، تخدمي الشعر lisse والشعر bouclé. وبالنسبة لدرجة الحرارة، وبالنسبة ل واش تيتانيوم واش سيراميك، هذا تيتانيوم البنات، هذا تيتانيوم وديال 280 درهم سيراميك. وبالنسبة للبابيليس انا غادي نقول لكم شنو انزو original professionnel، انزو original خاصني نبحث عليه. هذا ما عرفتش واش تخدمي به، واش زعما واش كيراتين ولا تيتانيوم، هذا ما كاتبينش فيه حتى نشوف الدفتر ديالو ونبحث مزيان واش كيراتين ولا واش تيتانيوم ولا سيراميك. هذا الاحمر هذا بابيليس هذا تتاكد. بالنسبة الاول اللي شاركت معاكم ديال 280 هذاك سيراميك، وهذا ال gris تيتانيوم باش تكونوا عارفين. وحتى هو كتجي معاه بطاقة ديالته، احذروا التقليد كيف ما كتشوفوا، وكيجي معاه الدفتر ديالو فيه جميع المعلومات كيف ما كتشوفوا. ومن الداخل ها كيفاش كيجي، ها كيفاش كيجي. هذا الفيديو هذا زربت شي شوية فيه حيت ما بغيتش ندير ال live شي شوية كياخذ ديال الوقت، وفي نفس الوقت ما بغيتش حيت بزاف ديال البنات اللي موصيني عليهم، قلت غادي نشاركهم معكم بالخف. كيجي على هذا الشكل هذا، تخدمي به كيراتين بروتين، وتخدمي به شعر lisse وشعر bouclé، كلهم الكابل ديالهم كلهم تيدور من هنا كيف ما كتشوفوا. ها ملي كتشعلوه وكتبركي عليها، هي اللي كتشعلي بها كتبقاي تبركي عليها حتى كتحددي درجه الحرارة اللي بغيتي، وكتبقاي باركه عليها حتى كيطلع لك القفل صافي، وكتفيكسا في ديك درجه الحرارة. هذه البنات راه غير بلاستيكه، ها الشاشة ديالتها كيفاش كتجي. وبالنسبة كتهبطوا هذه ها هي، وكيتحل ال plaque من الداخل كيفاش كيجي تيتانيوم كيف ما قلت لكم. ها هي انزو في المطبوعة، والثمن ديالو 400 درهم البنات. ندوزو لحاجة واحدة اخرى باش ما يجيش فيديو طويل، قلتها واقيلا شحال من مرة. كاين هذا اللون هذا، هذا اللي في الاسود اللي حتى هو كان كيسولوا فيه البنات بزاف، ها هو راه دخل المحل موجود، ودرجة الحرارة ديالته بالنسبة لل gris درجه الحرارة ديالته كيوصل 980، هذا كيوصل 980 في درجه الحرارة. وبالنسبة لهذا كيوصل 985 في درجه الحرارة. كيف ما قلت لكم درجه الحرارة انت كتحكمي الدرجة اللي بغيتي تخدمي بها، كيجي مع la trousse ديالته. بالنسبة لهذا حتى هو سيراميك، هذا راه سيراميك البنات. وبالنسبة تخدمي به الشعر bouclé والشعر lisse، وحتى هو غادي نفتحوه من الداخل. هذا البنات حتى هو تخدمي بكيراتين او بروتين، داكشي علاش لقيتوني جالسة كنشوف. ها نتوما البنات، حيت انايا السلعة ما كنساليش باش نحطها لكم ديك الساعة، يلاه سالي دابا لقيت هاد السويعه هادي قلت غادي نشاركها معكم. ها نتوما البنات la trousse ديالته كيفاش كتجي. ها كيفاش كتكون من الداخل، ها l'emballage ديالها. هكا كنبغي نوري مزيان باش حتى الناس اللي بعادين واللي كيتقداو عن بعد يعني تعرف شنو غادي تاخذ. ال plat كيجي على هذا الشكل هذا، ها نتوما البنات كيجي غزال، l'emballage ديالو غزال. هذا داخل فيه كمية قليله. ها نتوما البنات بلاتي، ها نتوما ها l'emballage ديالو انزو فين مطبوعة كيف ما كتشوفوا، ها الشكل ديالو. ها هي كيراتين او بروتين انزو، وغنفتحوا لكم من الداخل تشوفوا كي داير من الداخل. شوفوا الشكل ديالو من الداخل، الكابل ديالو كيجي طويل. هذا الثمن ديالو 450 درهم البنات، هذا الثمن ديالو 450 درهم. نحيدو دابا هذا، ندوزو لحاجة واحدة اخرى. كاين هذا الشكل هذا حتى هو ديال البصمة، درجه الحرارة كتبدا في درجه الحرارة من 680 حتى ل 980. هذا حتى هو كيليق للشعر lisse والشعر bouclé، kératine او بروتين لا. ها نتوما كيف ما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا، ها l'emballage ديالو، ها الشكل ديالو. وغادي نفتحو حتى هو معكم باش تشوفوه من الداخل كي داير. بلاتي نفتحو من الداخل. ها كيفاش كيجي البنات، كيجي فيه واحد جوج ديال القراصات على هذا الشكل هذا باش كتجمعي الشعر ديالك ملي كتكوني كتصايبيه. وبالنسبة لل plaque انا غادي نشاركو معكم باش تشوفوه عن قرب كي داير. والثمن ديال هذا الثمن ديالو 400 درهم البنات، هذا الثمن ديالو 400 درهم ديال البصمة. ها l'emballage ديالو حتى هو زويون للشعر lisse الشعر bouclé راه زويون. وحتى هو اسمحوا لي ما رديتش البال، ها حتى هو تخدموا به الكيراتين كيف ما كتشوفوا. ها هي فين حاطينها في ال plaque، ما حطيناش في l'emballage، حطينا في ال plaque. ها هي فين مطبوعة، تخدموا به حتى الكيراتين. والثمن ديالو البنات 400 درهم. درجه الحرارة كيف ما قلت لكم كيوصل 980 في درجه ديال الحرارة. ندوزو لحاجة واحدة اخرى هنايا حدايا عمرتو، ندوزو بلاتي نحيدو هادو déjà دوزناهم، بقى هذا وهذا هما ما دوزناهمش. نبداو بهذا الشكل هذا حتى هو تخدموا به. نعم السلام عليكم. وعليكم السلام، بخير مزيان. ولا تحبس الفيديو وانا معاك. نكملوا البنات الفيديو. بالنسبة لهذا ال plaque هذا ديال انزو حتى هو تيتانيوم، كيجي على هذا الشكل هذا. بالنسبة ديال درجه الحرارة كتوصل 980 كيف ما كتشوفوا. وغادي نفتحوه حتى هو معكم باش تشوفوه من الداخل كيفاش كيجي. بقى دابا غير هذا الشكل وشكل واحد اخر نكونوا كملنا الفيديو. ها انتم اللي باقي ما دارش like تهبط دير like، نسيت كاع ما قلت لكم اشتركوا في القناة وديروا like. اشتركوا البنات بزاف كيجيو عندي المحل كيقول لي ملكه ما كيوصلوناش الفيديوهات ديالك. البنات ماشي غير تشتركوا فقط، فعلوا زر الجرس باش الا فعلتوا زر الجرس غيوليو يوصلوكم الفيديوهات. فعلوا زر الجرس باش يوصلوكم الفيديوهات. بالنسبة لهذا ال plaque هذا حتى هو احذروا التقليد. بالنسبة للدفتر ديالو كيجيو فيه جميع المعلومات على ال plaque وعلى المنتوجات اللي عند الشركة ديال انزو. وداخل ال plaque كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي غزال في الشكل ديالو. ها انتم البنات، ها منين تشعلوه ناقص زائد كتحكموا بدرجة الحرارة. الخدمة ديالتو ها كيفاش كتجي. هذا ما تخدموش به الكيراتين او البروتين البنات، هذا الشعر تخدموا به شعر lisse، شعر bouclé، kératine او بروتين لا. الكابل ديالو كيجي حتى هو طويل، كلهم الكابل ديالهم تيدور. الثمن ديالو 400 درهم. ندوزو لاخر شكل اللي هو هذا، حتى هو هادو كلهم الشركة ديال انزو. هذا كيوصل في درجه الحرارة 988. وبالنسبة la matière ديالو انا نقول لكم هذا حتى هو تخدموا به الكيراتين والبروتين. ما دايرينش هنايا، غادي كنظن غيكونوا دايرين من الداخل. وبالنسبة للثمن ديالو هذا 450 درهم البنات، هذا 450 درهم. كيجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى نكون بعدا بينتو مزيان. ها l'emballage ديالو، ها الشكل ديالو كيف ما كتشوفوا ديال المكاداميا. من داخل ها كيفاش كيجي. كيجي حتى هو معاه la trousse ديالو بحال الشكل الاخر داك اللي في الاسود اللي كنا بينا قبيلة. كيجي معاه l'emballage la trousse ديالو. كيجي حتى هو فيه واحد الدفتر اللي فيه كاع الاشكال اللي عند انزو. ها نتوما البنات حاطه لكم كلشي لداخل. وبالنسبة لل plaque كيجي على هذا الشكل هذا. ها نتوما كيجي على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا انزو. الكابل كيجي طويل كيدور، درجه كيف ملي كتشعلوها ملي كتشعلوه، ها زائد، ها ملي بغيتو تحبسوه، ها ناقص. الخدمة ديالو كيجي غزال، l'emballage ديالو زويون. الشعر lisse، شعر bouclé، kératine او بروتين، تخدمي به بوجهك حمر. الثمن ديالو 450 درهم. هكا كنكونوا كملنا الفيديو. اللي باقي ما دارش like دير like، اللي باقي ما اشتركتش في القناة اشترك في القناة. اش كتسناي؟ باقيين كاينين فيديوهات غزالين. كنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.